تقرر تعيينكم رئيسة مصلحة النزاعات والشكايات من طرف الإدارة المركزية. هاك يا لاله، بسم الله، الله يدخلها عليك بالخير والتيسير. Merci monsieur بلاش. Tout le plaisir est pour moi. وقتاش يجي مستر كانونيا باش انا يبدا الخدمة ديالو؟ كتعرف الكانونيه؟ الكانونيه النقافه ديال السي بنيشو. سي الفردان، الله يخليك، الله يخليك. فيما يخص المساطير الكانونيه واللا كانونيه راه كلها عند السي ابدا. تماما سيدي المدير، غير انا الله يكثر خيركم خليوني عليكم في التيقار. بالعكس، حتى انت الادارة المركزية راه عرضات عليك كونك موظف مخلص ومتفاني في عملك، ولهذا راه قررت الادارة المركزية تعيينك رئيس مصلحة التواصل. بسم الله، هيدي يدك. بسم الله. تواصل؟ واش دابا سيد المدير انا في اخر يامي غادي نبدا نتخلص في الكرا؟ ماشي بعدا، وديالاش هذا الكرا اسي بلاش؟ الله يخليك، غادي ندير انا وياك واحد الجلسة خاصة نفسر لك فيها كل شيء من الف الى ياء، فهمتني؟ فهمتك سيد المدير، ولكن الا نط عليا الدرسه في وسط الطريق فين غادي نوليو؟ يلاه. الله ينعل اللي ما يحشم، على انت باقي عندك شي دروس؟ ياك انت كبر من جدك.